رح فرجيكم بالي على الحقيقة مش مثل ما بتشوفوها على ال social media، مش مثل ما بيفرجوكم اياها انه هي للعشاق، لا بالعكس هي للمغامرات الصعبة. ليكم على منظر ورانا. oh my God، وين عم نسوق؟ ما بعرف هلا هون وين واقفين. تفضلوا. على ال social media المشاهير بيفرجوكم انه هن ب resort 5 stars، بس هي لا، بلد منا luxury، هي بلد كتير كتير فقيرة والناس عايشين كتير على طبيعتهم ومرتاحين. واللي بيتصوروا انه لابسين براندات هدول ناس بيحبوا المظاهر وكتير كذابين، لانه انا اكثر واحد مرتب اليوم، كله بيلبس I-shirts وشحاطات هيك. طقس عنده انفصام، مرة مشمسة فجأة بتطف الدنيا عليكم مثل ما عم بيصير هلا. البنات وحتى الستات الكبار بالعمر بيشتغلوا، بيتعبوا كثير، واكثر business عندهم ماشي هو السبايات، المساج. بس تكون تصرفوا مصاري بدكم تنتبهوا تفوتوا على المحلات الكبيرة، لانه في محلات صغيرة تعمل scam وبتسرقكم، انتبهوا. بدكم تعملوا حساب انه رح تسمعوا كل ما تمشوا بالشوارع 1000 مرة مساج، تاتو، 30,000 واحد بيسألكم bike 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 bike. شفتوا كل taxi. Bye bye. How can we two go taxi on the same bike too? Yeah, you can. Is it safe? Safe. Really? Slowly. Carefully, slowly. Careful, slowly. I don't You trust want you. to bike? Okay, that's right. No, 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 no. I want. I'm going there to money exchange. جايب دغري دبر. السير عندهم عكس عنا، اليمين شمال وشمال يمين، يعني بس تكون تقطع الطريق بتتخلصوا من الموت كذا مرة لأنه نحن مش حافظين. 90% من الشعب هون بيسوقوا موتوسيكلات لأنه بالسيارات كتير في عجقة والشوارع كتير ضيقة. بس سواقة الموتو كتير صعبة، ما تفكروها هيني، يعني اللي عم بيسوق بده مسؤولية، ها، لأنه السواح بيستأجروا موتوسيكلات. ها bike bike، no no thank you. مشان هيك قررنا ننضم لهم لأنه في عجقة سير كتير بهيدي الجزيرة، واسرع شيء انه تعمل مشاويرك هي على الموتوسيكل. ومشهورة بالي بالمناظر الخلابة والطبيعة اللي كتير حلوة، وهن ناس كتير رايقين و relax، ما في شيء بيعصبهم. أكتر شيء بيستعملوا بأكلهم ورق الموز، الرز وال coconut. وديانتهم هي الهندوسية، طبعا مختلفة تقاليدهم وعاداتهم كتير عننا بس حلوة. كتير خطر تشربوا من مية الحنفية ببالي، لدرجة حتى بالحمامات بحطوا لكم مية شرب لتفرشوا اسنانكم. في كتير سواح ما بيعرفوا شربوا من الحنفية والسلام عليكم اتسمموا. طلع 10 ايام هون، وكل ما بجي اطلع مع الشوفير بجي لاطلع اقعد هالميلة برجع بيقول لي you wanna drive، بنسى انه هن بيسوقوا هالميل ونحن بنقعد هونيك. بتفلوا من بالي، قلبكم عم بدق ورح تبكوا وزعلانين، تذكروني. جاب لنا sweet banana لنتذكروا بالطيارة، banana and fry، banana and ginseng. Banana. Bali banana. Thank you Sigit, we love Most you. welcome. Safe flight.